السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الأستاذ فتحي في هاد لا فيديو رقم جوج شابيتر نيميرو 3 لا بارتي نيميرو 2 لا جي ار اش من المادة ديال ليكونومي et organisation administrative des entreprises deuxième bac sciences économiques et sciences de gestion comptable. Dans cette vidéo, on va traiter la deuxième étape qui concerne le recrutement, à savoir la recherche des candidats. بعد ما تعرفنا في لا فيديو بريسيدونت على المرحلة الأولى ديال لو ريكروتمون واللي كانت لا ديتيرميناسيون دي بوزوان اون بيرسونيل، في هاد المرحلة غنشوفو لا ريشيرش دي كونديدا، يعني لونتربريز ملي كدير واحد لاناليز ديال لا سيتوياسيون دي بيرسونيل ديالها وكتلقى بلي عندها بوزوان اون بيرسونيل، كتضطر انها دوز المرحلة الثانية باش تقلب على المترشحين اللي غدوز لهم اختبارات، وبفضل هاد الاختبارات هادو لونتربريز كتقدر انها توصل للنتائج اللي غتقدر انها تعرف شكون هما المترشحين اللي كابابل انهم ياخدو لي طاش ديال لونتربريز. الوغ هاد لو طابلو هذا كاين فيه الانواع ديال لو ريكروتمون وكذلك النقاط الايجابيه والسلبيه ديال شاك مود دو ريكروتمون، حيت لونتربريز ملي كدوز المرحله ديال التنقيب على المترشحين كيكون قدامها جوج ديال الطرق، سوا انها تغوكروتي اون انترن سوا اون اكسترن. الوغ غنشوفو لا ديفينيسيون et les avantages ainsi que les limites de chaque mode de recrutement. بالنسبه لو recrutement interne consiste à proposer une promotion au personnel de l'entreprise. يعني مثلا واحد لونتربريز عندها واحد البوزوان في اون طاش، فعوض ما غتمشي لو مارشي دومبلوا وتقلب على دي بيرسونيل، كتاخد واحد لو بيرسونيل اللي ديجا عندها خدام في لونتربريز وكتكلفو بهذيك لاطاش، يعني كدير له واحد العمليه ديال الترقيه. هذه هي العمليه ديال لو ريكروتمون انترن. بيان سور اي حاجه راه عندها دي زافونتاج اي دي ليميت، يعني نقاط ايجابيه ونقاط سلبيه. بالنسبه للنقاط الايجابيه ديال لو ريكروتمون انترن كأنه موان كوتو اي رابيد، يعني ما كيكلفش لونتربريز بزاف ديال السيوله، وكذلك رابيد دغيا لونتربريز كتقدر انها تقوم بهذه العمليه، ما كتاخذش بزاف ديال الوقت. سورس دو موتيفاسيون بور لو بيرسونيل، كي تعتبر هاد لو ريكروتمون انترن اولا كيعطي واحد الشحنه وكيتعتبر كمصدر ديال التحفيز بالنسبه لي بيرسونيل ديال لونتربريز. علاش؟ حيت مثلا واحد لو بيرسونيل كان في واحد البوست، لونتربريز قامت بالترقيه ديالو، عطاتو واحد البوست اللي بيان سور فيه لا ريسبونسابيلتي وغيحس براسو يعني عنده قيمه داخل لونتربريز. هادشي كامل غيساعدو على انه يحسن لا موتيفاسيون ديالو. كذلك لاكوميلاسيون دي اكسبيريونس، يعني هاد لو بيرسونيل هذا غراس على لا ملتيتود دي تاش اللي دوز في لونتربريز كيقدر انه يجمع بزاف ديال التجارب والخبرات من بوست لبوست. garantir la qualité de choix، لونتربريز بفضل لو ريكروتمون انترن كتقدر انها تضمن الجوده ديال الاختيار، حيت هاد لو بيرسونيل هذا كيكون معاها بزاف ديال الوقت، دوز معاها الوقت يعني كتعرفو. الوغ دابا بالنسبه لي ليميت ديال لو ريكروتمون انترن، عندنا لا مونك دينوفاسيون، يعني لونتربريز كتبقى دائما خدامه مع نفس الاشخاص، ما كاينش واحد النوع ديال لينوفاسيون الابتكار. ايرور دو موفي شوا، يقدر هاد لو بيرسونيل هذا اللي غدير فيه الثقه يقدر يكون ماشي قد ديك الثقه. علاش؟ حيت يقدر يكون خدام مزيان في ديك البوست اللي كان فيه، ولكن هذاك البوست اللي غتاخدو ليه انت ما غيكونش قدو، تقدر تكون واحد النقص ديال التكوين، يقدر يكون خايف من المسؤوليه اكسيتيرا. لا فييسمون دو لا بيراميد دي زاج دو بيرسونيل، ملي كتخلي معاك هذاك لو بيرسونيل ديما كدير له الترقيه، ديما الترقيه ديما الترقيه، الو غيدوز معاك واحد المده طويله في لونتربريز، وبالتالي كتكون ديجا خدام مع ناس اللي كبار في السن. الوغ لو بيراميد ديال لاج كيكون كبير، وهنا الديناميكيه ديال لونتربريز كتنقص. Pour le recrutement externe, il consiste à recruter un nouveau salarié à partir du marché du travail. يعني هنا لونتربريز كتخرج لسوق الشغل وكتقلب على شخص ولا واحد المترشح
اللي غيدوز اختبار باش تشوف الكفاءة ديالو لونتربريز واش قادر انه يقوم بلي طاج ديال لونتربريز او با. Pour les avantages ديال هاد le mode de recrutement, conquérir des nouvelles compétences. L'entreprise grâce au recrutement externe كتقدر انها تاخد من لو مارشي دومبلوا ولا لو مارشي دو travail كفاءات جديدة. rajeunir les ressources humaines كتخلي ان لي ressources humaines ديال لونتربريز يكونوا جون، وحنا عارفين بلي لي جون كيكونوا بلو ديناميك بارابور aux personnes اللي كبار في السن. choix diversifié ملي كتخرج لونتربريز لسوق الشغل كيكون عندها اختيار كبير وبيان سور متنوع، كتقدر انها تختار لو ريسورس هيومان بواحد الشكل اللي غيخليها انها تكون مرتاحه. pour les limites du recrutement externe plus coûteux كيكلف يعني مكلف من الناحيه الماديه. processus long هو واحد العمليه اللي طويله نوعا ما، حيت كدوز من مجموعه ديال المراحل، خصك دير له اختبار كتابي شفوي بسيكو اكسيتيرا. لا ديموتيفاسيون دي ريسورس هيومان علاش؟ حيت لونتربريز ملي كيكون عندها دي بيرسونيل وما كتثقش فيهم ما كتعطيهمش مسؤوليات كتجيب ناس من برا، الوغ كيكون واحد المصدر ديال لا ديموتيفاسيون ديال الاحباط. بروبليم دانتيغراسيون يقدر هذاك لو بيرسونيل اللي غتجيبو جديد ما يندمجش مع لونتربريز ومع الاجواء ديال لونتربريز، الوغ هذا كيشكل واحد العائق امام لونتربريز. ريسك ديغور او كاستينغ يقدر هذاك لو بيرسونيل يكون مزيان في الاختبار سواء كتابي سواء شفوي، ولكن في الخدمه ما يعرفش انه يقوم بديك الخدمه اللي غتكلفو بها. الوغ هادو هما لي مود ديال لو ريكروتمون اون جينيرال، وهادو هما لي زافونتاج اي لي ليميت دو شاك مود. غتقدروا انكم تلقاو دوطخ افونتاج اي دوطخ ليميت، ولكن هادو هما اللي غنصحكم بهم انكم تديروهم وتكتبوهم في لو جور ديكزامان ناسيونال بيان سور الا طلبوهم منكم. واحد النقطه واحده اخرى، لو جور ديكزامان بارفوا كيتطرح واحد لا كيسيون كيقول لك دوني لي ريزون جوستيفيون لو ريكور دو لونتربريز à ce mode de recrutement. يعني اعطيني الاسباب بيان سور اللي خلات لونتربريز انها تقوم بهذا لو مود دو ريكروتمون، مثلا انترن وماشي اكسترن او لا اكسترن وماشي انترن. لا ريبونس ديال هاد لا كيسيون هادي هما لي زافونتاج ديال لو مود، يعني خصك تذكر النقاط الايجابيه ديال هاد لو مود. علاش؟ حيت بفضل هاد النقاط الايجابيه لونتربريز كتقدر انها تختار واحد لو مود من بين هاد جوج ديال لي مود. السؤال اللي كيطرح نفسه الان هو شنو هما الادوات والمعدات والوسائل اللي كتعتمد عليهم لونتربريز باش تقوم بالعمليه ديال لو ريكروتمون اكسترن، حيت ما كيكونش في لونتربريز، يعني ما تقدرش انها تتحكم فيه 100%، وتقدر انها بيان سور تعتمد على هاد لي مويان باش تقوم بلو ريكروتمون اون اكسترن. Alors parmi les moyens de recrutement externe, on trouve les candidatures spontanées. Le candidat envoie à l'entreprise son dossier de candidature CV. Alors من بين الوسائل اللي كتعتمد عليها l'entreprise هو ان المترشح كيصيفط للونتربريز الملف ديالو، واللي كيعتمد واللي كيحتوي على معلومات شخصيه اللي كتعلق سواء بلا بيرسوناليتي ديالو سواء بالباركور سكولير اي يونيفرسيتير ديال هاد لا بيرسون هادي اكسيتيرا. Les annonces ce sont des offres d'emploi publiées par l'entreprise، يعني الإعلانات هما كتقوم بهم l'entreprise باش توصل المعلومة للناس اللي باغيين يترشحوا للمهام ديال l'entreprise. Les stages permettent à l'entreprise de trouver des jeunes pour occuper un poste. بحال مثلا les stages de fin d'études. Par exemple في les masters السنة الثانية كتكون ملزم انك تدوز واحد ستاج دو فان ديتود باش من خلاله كتقدر انك دير لو بروجي ديالك، لو بروجي دو فان ديتود. الوغ من خلال هاد لو ستاج هذا بزاف ديال لي زونتربريز كياخذوا دي زيتيديون بور لو ريكروتمون، يعني كيعجبوهم في الخدمه ديالهم بيان سور وكياخذوهم، يعني حتى لي ستاج كيتعتبروكم دي موين دو ريكروتمون اللي تقدروا انكم تلقاوهم في لو جور ديكزامان ناسيونال. ايضا لي سالون دو ريكروتمون ou اللي كيتسموا ايضا لي فورم الملتقيات. Il s'agit d'un lieu de rencontre entre l'entreprise
et les candidats. Alors les salons de recrutement ولا les forums هما أماكن اللي كتقدر أن l'entreprise تلاقى فيهم مع المترشحين. أيضا عندنا le recrutement par internet. Le recrutement par internet أو اللي كيتسمى أيضا e-recrutement. L'entreprise utilise son site web ou bien des réseaux sociaux professionnels pour permettre aux internautes de consulter les offres disponibles. يعني le recrutement par internet l'entreprise هنا في هذه الحالة كتستعمل سواء الموقع ديالها أو لا وسائل التواصل الاجتماعي اللي كتكون بيان سور بروفيسيونيل وخاصة ديال لو ريكروتمون بحال باغ اكزومبل لينكدين هو واحد موقع تواصل اجتماعي بحال فيسبوك غير هو بلو بروفيسيونيل حيت كتلقى بزاف ديال الاساسيد تما كتلقى بزاف ديال لي كادر كتلقى بزاف ديال الناس اللي كانوا ديجا خدامين في دي زوتر انتربريز الوغ هنا لونتربريز كتقدر انها تلقى دي كونديدا à partir de ces réseaux sociaux. أيضا عندنا la cooptation. La cooptation ou la recommandation. L'entreprise invite ses personnels à présenter les candidats de leur entourage. يعني هنا l'entreprise كتوصي les personnels اللي خدامين عندها انهم الا كيعرفوا شي واحد من المحيط ديالهم سواء ولد الحومه سواء مثلا شي واحد كان ديجا كيقرا معاه سواء شي واحد من العائله انهم يجيبوه معاهم لونتربريز باش لونتربريز تقوم باللازم ديالها من ناحيه ديال لو ريكروتمون. ايضا لو ريكور aux organismes extérieurs بحال les agences de recrutement. Il existe quelques organismes qui permettent aux entreprises de satisfaire leurs besoins en ressources humaines par la proposition des candidats. Alors هنا كنهضر على الحاله ديال لانابيك يعني الوسطاء اولا وكالات التوظيف بحال لانابيك اللي كتلعب الدور ديال الانترميدياسيون الوساطه ما بين لي زونتربريز اللي كيقلبوا على لي بيرسونيل وكذلك ما بين لي بيرسون اللي كيقلبوا على لي بوست دومبلوا. الوغ لونتربريز كتلجا لهاد لي زاجونس باش الا كان مثلا شي واحد ديجا بوستولا الدوسي ديالو شي هاد لي زاجونس دو ريكروتمون كتقدر ان لونتربريز تلقاه هنا. الوغ كان معكم الاستاذ فتحي نتمنى انكم تكونوا فهمتوا واستفدتوا مزيان من هاد لابارتي. على فيديو بروشان ان شاء الله.